السلام عليكم، صلوا على محمد واذكروا الله. السلام عليكم. السلام عليكم. صلوا على الحبيب. قلبك يطيب. عليه افضل الصلاة والسلام. وسع لي وسع لي. ايش خذ الكاميرا كاملة. ابشركم اللهم لك الحمد، خلصت اجازتنا. لا لا لا, لا حبيبي، لحظة لحظة، اي اجازه؟ اجازتي انت اخذت اجازه اسبوعين مع اهلك، وانا اجازه اسبوعين مع اهلي، ورايد اجازه اسبوعين مع اهله. طيب. ايوه وكل واحد ريح وروح. علمني وين رحت؟ طيب. انا سافرت. لا سبحان الله، سبحان الله يا ولد، عند الصدق والله تورينا. ابشر، وينك رايح مخلي؟ وينك رايح؟ والله اني سافرت. وين رايح؟ ما موضوع يخصني، سافرت. عيني بعينك. كتوف يا رجال، انا شفته ما شفت اكثر من عند الحق. وينك رايح؟ يا اخي ليش لازم اعلمك بخطواتي؟ ليش ما خذيتني معك؟ مع اهلي رحت يا اخي. انا من العائلة. والله اني من العائلة يا اخوي. والله كنت احتاجك تلعب مع دودي، طفشت. انا الانسان ذا بتفاهم معه والله العظيم، اللي طمتك ما يلطمك الخير. علمني وينك مسافر، وينك مسافر؟ تعال اوريك، شوف بوريك صورة. ها والله العظيم انت ما عندك الاثبات؟ شوف اباب اباب اباب. والله مسافر بالذين اجازه. والله العظيم اني قايل لك واحس انك متعمد، انت متعمد. والله ماني قاصد انه كوب قهوة. يا اسامة احد يمسك القهوة، ما تعرف تمسك فنجان يا اخي. فلت من يدي، فلت وخلاص تنظفت، ما في شيء. والله بيض الله وجهك يا صادق. بيض الله وجهك، والله اني فرحان، لي اسبوعين ما شفتك، العيد عندي عيدين، فرقاك عيدي يا ولد. اخو العيال. لا يا اخو العيال بلا خرابيط. صديقك، صديق العمر، انا خوي السنين. لا تمد اصبعك، لا خوي السنين. لا ما تكسر اصبعك، طز فيكم خوتك. طب صل على النبي، صل على النبي. انت الخوي لا جيت قلت له يا خوي قال لبيه. يا رجال حركاتك الحين. ولا اصب لك فنجان، فنجانك خله عندك. طب صل على النبي الحين. الحين بيجيني ضيوف. يجونك وين؟ في بيتك. اسالك بالله انك صادق. ايوه رب الكعبة. ماني بقايل لك انا ما عندي احد في البيت. طيب صل على النبي. لا لا قهوة تكفي. هذه كل ابوها جايبها من المقهى اللي جنبي. صل على النبي. الحين عليه الصلاة والسلام. عيال خالي اتصل يا ولد، عيال خالي اتصلوا علي قالوا فينك؟ قلت لهم انا عند الربع، قال بنسلم عليه، قلت لهم حياكم الله. انا ابى طلبه واحدة. والله ان بيهم اللي افضحك عندهم واقول تكفى. والله اني تكفى الذي ترى ورب الكعبة يقول الاهل والجماعة يجوا. ايش بامك انت؟ خلنا عليهم بحقيقة. لا لا والله ايش حقيقتي؟ وش سويت؟ انك نذل، ايدك ايدك ابدا ايدك، نذل وخسيس وفتنة وما اخو العيال ولا فيك مثقال ذره. وهذا وانا ابغاك تمدحني قدامهم عشان يوصلوا للجماعة. والله العظيم انك خسيس وانا خسيس. لا يا اخوي، لا لا تخليني اكذب يا ماني بكاذب، انا اعلمهم بالحق. ربع ايش؟ اقول لك تكفى. والله يا رفيقي ما اقدر، لكن تكفى يا ولد. الله فكر في الموضوع. ما اقدر يا اسامة، العب على نفسي، العب داخليا ما اقدر. هم بيجي بنقهوي، هم امدحني كم مدحه قدامهم وخلاص. والله ما اقدر يا اخوي، الا كان يعني ذا الوضع. كيف؟ يعني هذه فرص، الواحد يغتنم الفرص، فرص يا رفيقي. نظامك. اي نظام. نظامك يا حبيبي. يعني انت بفلوس، حق فلوس، انت حق وسخ دنيا. ابشر، كم قيمتك؟ وسخ الدنيا انظف منك انت، والله العظيم اطيب منك بعد. تكفى يا ولد. نعم ابي فلوس. خلاص بتدفع؟ اي بدفع بس تمدحني. تقهوى. امدحك احسن ما اصبر. انا اصبرك. ابشر. بس انا لازم اشوف الرسالة اول الحين، ادخل على التطبيق. يا ولد اترك السلام منك، تبي مدحن يشوش بك؟ اي ابي مدحن كفو. ارخي الريال، خل عنا الكلام الفاضي. ابشر، مدحن مدح. مدحن طال عمرك، والله مو فيك، والله. والله مو فيك. والله مو فيك رفيق، لكن ابشر بالسعد. تقهوى. خلاص تو ادري انك مادي. حايد الدنيا تطلب كذا. صح حقك. أزينة الحياة الدنيا المال والبنون. okay. تبيني اكذب؟ اخذ اثم؟ لا. لا، اخذ اثم طال عمرك ادفع فلوس. يعني انت تسوي الذنوب بفلوس. ايش؟ الله يحييكم، مرحبا جوي والله، والله اجلس، والله انت اجلس في المركز، انا جايب المركز هذا الازرق لك. اجلس به، يلا. انت تدري ان غلا ابو داوود من غلا، انت تدري ان من الغلا ودي اشيلكم من الارض شيء. الله يعزك. الله يعزك. اجلس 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 والله انت اجلس والله. ارتاح ارتاح يا شباب ارتاح. شوفوا يا جماعة الخير، انا بقول لكم حاجة عند الانسان. ايه؟ ان بغيت الطيب، ان بغيت المرجله، ان بغيت الوفاء، ان بغيت الاحترام، ان بغيت التقدير، ان بغيت الكرم. سبحان اللي رزقكم اياه، احمد الله. ايه وان بغيتوا. العلوم الغامه فبشروبها عندك. الله يعزك. إيه. الله يعزك. الله يعزك. مرحبا. الله يعزك. الله يعزك. الله يحييكم. الله يخليك. الله يخليك. الله يخليك. الله يحييك. مرحبا ومسهلا. هذا كله اللي قلته في اسامة. اي والله اي والله اي والله، الرجال ذا نشمي، الرجال ذا كفو، الرجال ذا يا رفيقي. الرسالة. مرحبا ومسهلا. الله يحييكم. والله اني يا رجال ان الكلام اللي جالس اقوله احسه نقص. احس الله يعزك. الله يعزك. الله يعزك. قصر عن انا من خل عيالك ابشر والله بالقهوة. الله يعزك. تقرا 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 اقدع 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 اقدع. ايش رايك فيني يا الربع؟ رايي انت المدح قليل يا ابو داوود، حتى وانا امدح المفروض اوقف. الله يعزك. الله يعزك. ما اجلس يا ريجي. الله يعزك. انا هذا الانسان اتمنى امنية ان عندنا نسخه منه في العائلة. الله يعزك. الله يعزك. تراكم انتم في نعمه. الله يعزك. انتم في نعمه. الله يعزك. والله يعزك. تقهو تقهو تقهو. انا بغيت بعد عن الحل. الله يعزك. دقيقة عن ذلك دقيقة. الله يعزك. الرسالة طولت بعينك. ايش هو؟ الرسالة. رسالة وش؟ رسالة الجوال. التحويل. الله يعزك. الله يعزك يا حبيبي. دحين دحين. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله. يلا اركب. لا اله الا الله. حق اسامة بالله شوف لي الشاحن هنا موجود. ايش؟ كيف؟ هذا معنا؟ في صوت. ايش في صوت؟ في صوت يا رجال. اقول لك جيب لي الشاحن تقول والله صوت كحلي. ها صوت كحلي. كبس كبس. كحلي. كحلي هلا. انا ما ابى وبهلل وكلام فاضي. هيا هيا والله انك ما كنت باين. طف النور. اشوف شوف. دقيقة. دقيقة دقيقة دقيقة. وجه الكاميرا زي الناس. هذه الكاميرا. طفي. فوق سنوني. ها شوف كحلي. ترى ما يضحك. ها ما يضحك يا ابيض، ما يضحك. ايش قلت طيب؟ ما يضحك. لا لا يا اسامة والله انا اعلمك، ابى اعلمك بشيء بيني وبينه. شفت ترى لا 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 هذا لا خلني اعلمك في شيء يا اسامة انت ما تدري عنه. خلاص خلاص الله يعزك الله يعزك. خلاص خلاص انت بس اي شيء تتكلم فيه. انا قايل لك يا رفيقي والله يا روح. شكلك ماسك عليه شيء. ممسك قوي. ارجع ورا ارجع ورا خليك رجال. ارجع خلاص طيب ارجع، لا تقعد تفتح فمك. شوف يا اسامة خلاص راجع. شفت والله شديد. خليك في حالك، خليك في حالك. لا لا انت خلي النور مفتوح عشان نعرف نسولف معك. خلني يدم في شيء صقعني. لا ما في. ها يتهيألك يتهيألك. كحلي خلي النور مفتوح عشان نشوفك ونسولف معك. اقسم بالله يا اسامة شغل النور يا كحلي. علم والله شوف ذاك اليوم. خلاص تشغل النور يا ربع، مو كل شيء ينقال في الاسنان. تدري وش الزين؟ حلو لما تكون ماسك على واحد شيء، فهمت؟ ما يقدر يسوي شيء. يا كحلي ارجع يا كحلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كنت باين؟ ابدا. لا اله الا الله. برجر 8 طبقات. السلام عليكم. قلت لهم واحد يناسب فم كحلي، قالوا هذا. ايش انا فمي 8 طبقات طال عمرك. عز الله انك كفيت ووفيت. كيف؟ كفيت ووفيت يا رفيق. تفضل حبيبي. ابغاك تغوص هنا. صلاة على النبي، البرجر بطول الربع. الله. خش عليه يا كحلي. صلاة على النبي. هذه خاصة بكحلي ذي؟ ايه بس يا كحلي. فوق فمك. تقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. اطبق. لا لا تهور يا كحلي. خش. يا كحلي لا تهور. يا كحلي لا تهور. بس دقيقة خليني اكل بلا حسن. داخل ما عليك، يكفي يكفي. يا دحين اسود ناوية. ما له صلاح. شمس محرقة. باين بس كل. يا رجال يلا كل. اعطيني هو take away. ها؟ ايش take away؟ قايل لك ما عندك احد. هذا خطي. يا كحلي هذا بغير زي كذا على الأمام. اضغطوا وكل. ايوه اضغطوا. ايوه توكل على الله. بسم الله. لا ايوه كحل. ايوه صلاتي على النبي. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. اهرب اخوي عامر، اهرب اهرب اخوي عامر، اهرب. بالعافية يا خوي ولا عليك ما حد. عجبك؟ 9 كولا. 9 كولا. صديق ايش رايك في كحلي؟ يجنن، يهبل، يموت، جديدة، رخيصة. من رخيصة؟ رجع هذا ترند، هذا اقول رخيصة. هذا ترند ترند ترند. خليه يكملها يا اخي، كملها. والله حلوة، خليه يكملها. يلا جديد. رخيصة، يجنن، يهبل، يموع، يروع، خيال، تنزيلات، نكشه جديد، كله رخيص. مين اللي تنزيلات؟ انا تيشيرت، انا تيشيرت. اقول تنزيلات يا حبيبي، ترند. ترند ترند ايه ترند ترند. معلش معلش ترند. يلا خلينا نكمل. رخيص وتنزيلات عليه. خلاص خلاص. كم سعره هو؟ ما سعره، تشتري عليه تنزيلات، منو عليه تخفيضات. صلى على النبي، صلى على النبي. ربنا معي انا تنزيلات. لا لا والله، لا والله. الله يبارك فيها. الله الله.